أهلا وسهلا. كيف حالك يا شيخ؟ الحمد لله رب العالمين. من فضلك يا ضيفنا المكرم، نريد أن تعرف عن نفسك. من أين أنت؟ وكيف وصلت هنا؟ وكيف وجدت أهلها، دولتنا وأهلها؟ أنا أخوكم عيد دغموش أبو ضياء من مدينة داريا قرب دمشق. موجود في مدينتي قبر سيدنا بلال الحبشي رضي الله عنه، وقبر أبا ثعلبة الخشني، والتابعي أبو مسلم الخولاني، والمحدث أبو إدريس الخولاني. نعم. والآن موجود سلالة كبيرة في مدينتنا من بيت خولاني، من سلالة أبو مسلم وأبو إدريس. خرجت بفضل الله عز وجل. الإنسان يتبرأ من حوله وقوته أبدا، ويلتجأ إلى حول وقوة الله عز وجل. الله الذي هو أخرجنا، نحن ضعفاء فقراء، بس ولكن هذا الإنسان عندما يلتجأ إلى الله عز وجل يطلب من الله بصدق، فالله ينظر إلى نية هذا الرجل ويخرجه في سبيله. هذا كرم من الله عز وجل، الله لا يعطيه لأي أحد، ولكن هذا الشيء بإذن من الله عز وجل. الله عز وجل قال للنبي صلى الله عليه وسلم: وداعيا إلى الله بإذنه. إذن من الله عز وجل. إذا لم يوجد إذن لا تستطيع واحد أن يخرج ولا يفرق أوقاته. هذا المقصود. وكيف وجدت باكستان؟ والله وجدناها، نحن نسمع عنها أنها ما شاء الله أهل جهد، أهل تضحية للدين، لجهد الدين، فتشوقنا للذهاب إليها. سبحان الله، بفضل الله أتيناها، وما شاء الله أهلها. تأثرنا كثير أنا بالنسبة لي تأثرت كثير في المجالس. نعم، عندما أرى الطلاب والأساتذة والله هذا شيء يعني يثلج القلوب، إنه عندي في جامعي كمان طلاب نعلمهم القرآن والأحاديث إن شاء الله، فأشتاق إليهم. وعندما أراكم، عندما أرى سبحان الله الأساتذة والطلاب عندنا. هؤلاء طلاب الصف الأول ما شاء الله. بدأوا بهذه السنة القسم العربية، بدأوا يتعلمون العربية. ما شاء الله. قضوا هنا 5 أشهر وتعلموا هذه العربية. ما شاء الله، خير كبير. اللغة العربية خير كبير. عفوا يا شيخ، تفضل. كما وجدت هنا المدارس الدينية، هل توجد المدارس الدينية في سوريا أيضا؟ موجودة. وكيف هناك بيئة الدين؟ نريد الوضح. بيئة الدين هناك يوجد مخافة من الناس بالنسبة لأمور الدين، لأن عندنا الجهد مكي أولا، والحكومة ليست قائمة على الدين، يعني كانت نوعا ما تؤذي المتدينين. فقليل من الشباب الذين يعني يتجهون إلى مسار الدين، لكن بفضل الدعوة وبفضل سبحان الله الأساتذة الكرام سبحان الله نأتي بالناس باللطف إلى المساجد. هناك مدارس شرعية، هناك مدارس عصرية. المدارس العصرية لا تعلم الدين أبدا أبدا، ولا أي مادة لا إسلامية ولا شيء. هي كانت مادة الإسلامية موجودة، ولكن بهذه الفترات قاموا هذه المادة الإسلامية ولا تعلمهم. ولكن المدارس الشرعية يعلمهم الفقه، الحديث، القرآن، ولكن الأكثر الإنتاج أكثر هو من المساجد. المساجد عندنا سبحان الله نعلم كل شيء في المساجد، يعني نأتي بالطلاب الصغار إلى المساجد ونعلمهم، نرغبهم بالقرآن يحفظوا القرآن، نرغبهم بالحديث يأخذوا الحديث إن شاء الله. يعني هذا أكثر شيء المساجد. هم يتعلمون في المدارس العصرية، فنحن نأتي بهم في العطل نعلمهم القرآن ونحفظهم القرآن، ويمشوا هكذا، وينشئ الشاب من المسجد. من فضلك يا شيخ، ما هو المقرر الدراسي في سوريا؟ وما هو منهج التعليم؟ أيمكنك أن توضح لنا؟ التعليم العصري أم الشرعي؟ يعني المدارس العصرية تعلمون العلوم، يعني الحاجات مثلا الطب، الهندسة، العلوم، الفيزياء، الكيمياء. هنا يوجد مدارس يعلمون هذا الشيء، والجامعات كمان يوجد هذا الشيء. سبحان الله. نعم، هذا الشيء يعلمون حتى يتخرج مهندس، طبيب، أي شيء من هذه المهن الدنيوية. ولكن المدارس الشرعية
تعلمهم فقط بس الكتب الشريعة الدينية. عفوا يا شيخ، كيف خرجت في سبيل الدعوة وما هو السبب؟ يمكنك أن تخبرنا؟ يعني مقصدك كيف بدأت بالدعوة؟ نعم. هذا حال ما أحوال. هو سبب للخروج في هذه الدعوة في هذا السبيل؟ أحبتي في الله، أنا كنت لا أعرف الدعوة، ولكن كنت محافظا على الصلاة منذ صغري. منذ 9 سنين لا أقطع الصلاة أبدا. صلاة الفجر في المسجد، وأكثرية الصلوات في المسجد، ونشأت في المسجد. ولكن أنا كنت يعني سبحان الله لاهي بالدنيا، كنت أمشي مسار الدنيا بس، ولكن الصلاة عندي هي رقم واحد. هي قبل ما أتعرف على الدعوة يعني سبحان الله. تعلمت شيئا من القرآن وحفظت شيئا من القرآن وبس، ولكن أنا يعني كنت في الدنيا لاهي كثير. نذهب مع رفاقي ونأتي، فحتى قبل ما أخدم الخدمة الإلزامية العسكرية كنت مغني. كنت أطلع على الحفلات وأغني بس، ولكن الله ما أراد هذا الشيء. كانت عندي ذاكرة بالحفظ قوية. كنت آتي بالشريط ساعة وساعة ونصف، أضعه في المسجلة، خلال 4-5 أيام أحفظه كله. كان عندي 105 شريط كاسيت كنت أحفظهم كلهم، وهذا للدنيا كله من أجل أن أخرج إلى الناس وأغني بس. ولكن ما كنت أغني أغاني مثلا خلاعية وفيها رقص، وكنت يعني أقول نوعا من الشعر. الأغاني قريبة من الشعر، مثلا أغني عن الصاحب الصديق الوفي، أغني عن الدنيا، أغني عن أشياء يعني مثل الشعر، البيات، العجم، الذكاء، هذه سبحان الله. يعني ما كنت يعني مثلا المغني الذي يغنون لا، كنت يا سلام ماشي بهذا الطريق يعني سبحان الله. بس الله ما أذن لي أن أمشي سبحان الله. أحد المشايخ عندنا في مدينة سبحان الله تفكر في وزارني زيارة، فتأثرت في هذه الزيارة سبحان الله. هو من أهل التبليغ. تأثرت وأنا عندي شيء من القرآن، عندي شيء من هذا يعني، كنت أحافظ بس، ولكن كنت لاهي كثير في الدنيا، أذهب رحلات وأذهب. فجاءني زيارة سبحان الله وزارني، فتأثرت من هذه الزيارة. وقال لي هل عندك رفيق نزوره؟ هنا بدأ أنا مخي يشتغل كيف أخذ هذا الشيخ ونزور رفيق لي. كنت تفكرت في رفاقي الذي مثلي أنا لاهي في الدنيا، فبدأت بزيارة رفاقي شيئا فشيئا. فقدمت يوم، كل أسبوع يوم أذهب معه لزيارة، آخذ رفيق. فهو يريد أن يحرك فكري، أن ينشلني من بيئة الفكر الدنيا إلى بيئة الدين. وهكذا زيارة، زيارتين، 3، أجلس معهم، أسمع مشورة، أسمع تعليم، أسمع يعني كنت لا أعلم ماذا يقولون هذه المصطلحات. صرت أجلس معهم أكثر، أعطي أكثر حتى سبحان الله الله شرح صدري لهم، وجلست معهم وخرجت أول 3 أيام معهم، وبفضل الله عز وجل سبحان الله أنشلني من الدنيا إلى الدين ومن الهوى إلى الهدى. هذا بفضل وكرم الله عز وجل، حتى الله كرمنا وصلنا إلى هذا المكان. كنت سبحان الله يعني من مغني أغني بين الناس، حتى الله أكرمني أن أجلس إمام ومدرس في المسجد، الحمد لله بفضل الله. يا شيخنا المحترم، كما نحن سمعنا أن الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين قد جاءوا في سوريا والشام، أتوجد قبورهم هناك أيضا؟ ومن هم؟ أيمكنك أن تسميهم؟ هلا لا أحفظ كلهم، ولكن أحفظ بعضهم. سيدنا أبو الدرداء قريب من مسجد دمشق، مسجد بني أمية. سيدنا أبو الدرداء كان له مسجد هناك وكان يدرب الناس. سيدنا خالد بن الوليد هو بعيد عن دمشق تقريبا 2 ساعات في مدينة اسمها حمص، وهو وأخوه دفن هناك، موجود سيدنا خالد بن الوليد. سيدنا بلال قريب من بيتي 5 دقائق. سيدنا بلال هو قبره وقبر أبا ثعلبة الخشني كمان صحابي، وقبر أبو مسلم وأبو إدريس تابعين، موجودون الآن في مدينتي وقريب من بيتي. وقبور كثيرة في الشام يعني سبحان الله موجودين. في مدينة مصر
في بهنسة 5000 صحابي موجود في مصر. الأردن أكثر من 15,000 موجود في الأردن. نعم موجود صحابي كثير، حتى أنبياء. موجود في نبي في بلدي اسمه نبي الله حزقيل. نعم موجود كمان في مدينتي قريب من بيتي. موجود الآن العلماء، أكثر العلماء عندنا من سلالة أبي مسلم الخولاني، أبو إدريس. موجود الآن علماء محدثين فقهاء حفاظ قرآن سماتهم جيدة، الناس يسمعون لهم، كلمتهم مسموعة، موجودون لحد الآن في هذه المدينة داريا. اسمه شمس الدين الخولاني، وشمس الدين ما شاء الله تنظر إليه شمس، كوكب من النور ما شاء الله، سبب هذه السلالة. وهو سيدنا بلال تزوج من بني خولاني. سيدنا بلال بعدين سمع بأبو مسلم الخولاني وأتى من اليمن وأتى إلى المدينة، فقام سيدنا عمر وحضنه وقال أهلا بإبراهيم الثاني. أبو مسلم الخولاني الأسود العنسي وضعه في النار ولم يحترق أبو مسلم. هذه كرامة، أنه قال تشهد أن لا إله إلا الله؟ قال نعم. الأسود العنسي في اليمن قال تشهد أني رسول الله؟ أن الأسود العنسي ادعى النبوة. قال لا أسمع. قال تشهد أن لا إله إلا الله؟ قال نعم. قال تشهد أني رسول الله؟ قال لا أسمع. 3 مرات، فأخذه وعذبه وضعه في النار فلم يحترق أبو مسلم الخولاني. فقال له اخرج من هذا البلد، فخرج وذهب إلى المدينة فوجد سيدنا عمر فاحتضنه سيدنا عمر وقال أهلا بإبراهيم الثاني. فسمع به سيدنا بلال، فكان معه حين أتى إلى دمشق إلى هذه المدينة داريا، أتى سيدنا بلال معه وتزوج من بيته. أولا عفوا يا شيخ، تفضل. بحمد الله تعالى قد استفدنا كثيرا من كلامك، ولكن السؤال هنا هذا: كيف وجدنا في العربية؟ كيف وجدتنا في العربية؟ وجدتكم في العربية؟ ما شاء الله انطلاقة جيدة، ما شاء الله تتكلمون العربية يعني بطلاقة، ليس عندكم يعني ثقل في الكلام أو تلعثم، ولكن ما شاء الله لكم. ولكن أكثر أنتم إذا أردتم أن تتعلموا أكثر عليكم أن تكثروا باللغة العربية بين أخواتكم، بين أهليكم، بين رفاقكم، تتكلمون بالعربية لا تتكلمون بالأردية. الآن كلكم تتكلمون عربية، تكلموا بينكم في العربية. هذا يقوي قاعدة تقول التكرار تولد التقرار، ما تكرر تقرر. عندما تتكرر تتكلم العربية وتطلب من الله أن يلهمك أن تتكلم، تصير إن شاء الله محدث وتصير عالم كبير في اللغة العربية ومترجم إن شاء الله. الله يعطيك هذه النية إن شاء الله. جامع أزهر. الأزهر في مصر بعيد عن سوريا، بعيد. مسافة بعيدة، ولكن ما شاء الله الأزهر كله يخرج علماء، يخرج. مصر أم القرآن، مصر مدينة مصر أم القرآن، فيها قرآن كثير وقراء كثير. عبد الباسط عبد الصمد من مصر، سبحان الله، كثير. أزرت قبور الصحابة؟ نعم نزورهم. شو الصحابة هذول، الصحابة الكرام اللهم ارضاهم. يتأثر الواحد عندما يزور قبر صحابي أو قبر، يتأثر. هذا ما الذي أتى به إلى هنا؟ ما هو كان جالس في مكة والمدينة والأجر مضاعف، الصلاة في مكة ب1000 والمدينة ب1000 والمكة ب10,000. فما الذي خرجوا من مكة إلى هنا المكان؟ خرجوا بنسبة الدين، يبلغوا الدين. عرفوا أن هذا الجهد لتبليغ الدين هذا عمل مبارك. في منهم من كان في مكة من مكة فقال نحن نسقي الحاج ونحن نعمر البيت الحرام، فلا يريدون أن يخرجوا في سبيل الله. فالله عز وجل أنزل آية في حقهم، قال أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر لا يستوون عند الله. لا في استواء. الخروج نعمة أحبتي في الله، الخروج والدعوة نعمة كبيرة. فأنت تجمع العلوم، القرآن، الحديث، وأنت داعي إلى الله، تتكلم مع الناس وتدل الناس على الله، فهذا شيء كبير. فأيمكنك أن تبين علينا قصة عجيبة وغريبة حدثت بك في هذه الرحلة الدعوية؟ هنا قصة غريبة عجيبة. قصة غريبة ليس هنا، ولكن خرجنا إلى مصر مرة
كان معنا واحد من الأحباب اسمه شايف أحمد. شايف أحمد، ما معنى شايف أحمد؟ إنه أنا أرى أحمد الآن مثلا شايف شرحبيل، أنا أرى شرحبيل، هو اسمه شايف أحمد، يعني اسمه سبحان الله نوع من النكهة أو الطرافة أو شيء، اسمه شايف أحمد. فكان هذا شايف أحمد اليمني يحب أن يعرف على نفسه، حرك في كل مسجد ينزل يقول أنا شايف أحمد، أنا شايف أحمد، يعرف يعني اسمه سبحان الله. مرة نزلنا في مسجد سبحان الله، فمن أحباب المسجد رجل جالس في صدر المسجد وهو حاطط النظارات الشمسية، والله أعمى، الله أعلم كان أعمى لا ينظر. فهذا شايف أحمد نزلنا فوضعنا الأغراض في مكان وهو يريد أن يعرف لك، استنى شوي قبل نضع ونجلس ونتعارف، لا هو يذهب دغري، فلان أنا شايف أحمد. وصل عند هذا الرجل من بعيد قال السلام عليكم، فالرجل قال وعليكم السلام ومد يده، فقال أنا شايف أحمد، قال له أنا مش شايف حاجة. هو يعرف عن نفسه يقول أنا شايف أحمد، هذاك ضرير قال له أنا مش شايف حاجة. سبحان الله، الواحد بالخروج يعني يأتي شغلات سبحان الله. حادثات أحدث كثيرا في هذه. نعم سبحان الله. فكمان إحدى الزيارات كان معنا واحد أردني ما شاء الله لطيف في الكلام، فراح زار في الصعيد، مدينة في الصعيد هي قريبة من السودان على طريق السودان. فهم دول أهل الصعيد عقولهم متحجرة، يعني قليل من يفهم منهم ثقيلة يعني. فطرق بيته والسلام عليكم، قال وعليكم السلام. قال سلم عليه هذا الأردني وقال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تصافح المسلمان سقطت ذنوبهما كما تتساقط ورق الشجر. جلس هو قال أتيت من القاهرة لعندي علشان تحط ذنوبك قدام بيتي؟ قال له جاي من مكان بعيد، أنت ذنوبك تحطه قدام بيتي؟ سبحان الله. سبحان الله، الله يكرمنا أحبابي، تخرجون في سبيل الله وترون النور إن شاء الله. كلكم استعدوا للخروج في سبيل الله؟ إن شاء الله. في أحد لم يستعد للخروج؟ إن شاء الله كلكم تستعدوا إن شاء الله في العطلة إن شاء الله. نعم، وتتشكلون مع العرب وتصيروا تترجمون للعرب. المترجم سبحان الله يحفظ، يعني أنت تحفظ بيانات منه وتترجم، هذا يترسخ في القلب. عندما تسمع الكلام وتنقله إلى العربية هذا يترسخ إلى القلب. أنتم تضعون النية أنكم تخرجون في سبيل الله إن شاء الله في العطلة، تتعلمون شيئا مشان تصبحون مترجمون علماء كبار إن شاء الله. بارك الله فيكم، وأنا تشرفت بكم والله، مسرور، أنا مسرور جدا بحضوركم. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم، ونحن استفدنا. بارك الله بكم.